الترجيع زيه زي اي عرض، لازم ندور على سببه ونعالجه. ما ينفعش ان طفل بيرجع او انسان كبير بيرجع اروح اديله حقن الترجيع في الصيدليه والموضوع يقف عند كده. لازم نعرف ايه سبب الترجيع، لان في اسباب بسيطه واسباب خطيره. وقيسوا على كده اي عرض يظهر، سخونيه، كحه، ترجيع، اي اسهال. ما ينفعش ان انا اصله برجع اديله حقن الترجيع، اصله بيسهل اديله مش عارف انتينال، اصله بيكح اديله مش عارف دواء اسمه كذا. يا جماعه الكلام ده غلط. لان ممكن ببساطه طفل بيرجع عشان عنده التهابات فم معده بسيطه مش محتاجه حاجه، او نزله معويه بسيطه، او يكون عنده انسداد معوي لا قدر الله وده علاجه بيوصل لمراحل ان هو تدخل جراحي، او يكون بدايه اعراض غيبوبه سكر. ما هو الترجيع ليه الف سبب وسبب. فما ينفعش ان انا اسيب الحالات تدهور، لان الكلام ده بنشوفه كتير في الطوارئ. تلاقي الحاله جايه مغمى عليها في حاله خطيره، واللي بتوفى واللي بيحصل علشان خاطر اهملنا تشخيص السبب. فدايما ما سيبش طفل بيكح عنده التهاب رئوي وانا قاعد بجرب في وصفات من على النت. بيرجع ماشي اوكي، اديت حقنه الترجيع، روحي بقى اكشفي شوفي بيرجع ليه. ما يمكن عنده حاجه بسيطه، ويمكن عنده حاجه خطيره محتاجين لها علاج، سواء العلاج ده عنيف او عمليه جراحيه او حجز في المستشفى او دواء بسيط خالص، على حسب تشخيص الدكتور لما يقول لك الولد بيرجع عشان عنده المرض الفلاني، الولد بيكح عشان عنده المرض الفلاني. وبالتالي ما نركنش جنب علاج الاعراض وخلاص، لازم ندور على السبب ونعالجه. ربنا يحفظ ولادكم جميعا.